আমি تذاكر جيراني بذي سلمي مزيت دمع جرامي نخلة بدمي أم هابت الريح من تلقاء كاذبة وأومض البرق في ظلماء من إذمي فما لعينيك إن قلت اكففا همتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيحسب الصبر أن منكتب ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترد دمعا على ضلل ولا أرغت لذكر البان والعلم وكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك هدول الدمع والسقم. اللهم صل وسلم.